الحمد لله الذي لا ينسى من ذكره، الحمد لله الذي لا يخيب من شكره، الحمد لله الذي تواضع كل شيء لعظمته، الحمد لله الذي ذل كل شيء لعزته، الحمد لله الذي خضع كل شيء لملكه، الحمد لله الذي هو رجاؤنا حين تسوء الظنون بأعمالنا. اللهم لك الحمد حمد الشاكرين، ولك الحمد حمد الذاكرين، وسبحان الله تسبيح العارفين. اللهم تم نورك فهديت فلك الحمد، اللهم تم حلمك فغفرت فلك الحمد، أعطيتنا وآويتنا وكفيتنا وسترتنا ورزقتنا فلك الحمد، كبت عدونا وبسطت رزقنا وأظهرت أمننا، ومن كل شيء يا ربنا أعطيتنا فلك الحمد. اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد في الأولين، اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين، اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد في كل وقت وحين، اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عدد ما ذكره الذاكرون وغفل عن ذكره الغافلون، اللهم صل وسلم على سيدنا وحبيبنا محمد عدد من صلى عليه وعدد من لم يصلي عليه، عدد مياه البحار وعدد ما أنبتت الأرض من أشجار، وملء السماوات والأرض وما تعاقب عليه الليل والنهار. اللهم صل وسلم عليه صلاة تنجينا بها من الأهوال والآفات، وترفع لنا بها الدرجات، وتحط عنا بها الخطيئات. اللهم صل وسلم عليه صلاة تحل بها العقد، وتنفرج بها الكرب، وتلبى بها الرغائب، وتحسن بها الخواتيم. اللهم صل وسلم عليه صلاة بفضلها تجمعنا به في جناتك جنات النعيم، آمنا به ولم نره، صدقناه ولم نسمع كلامه، اللهم صدقناه ولم نسمع منه، اللهم ارزقنا المقام تحت لوائه، اللهم ارزقنا المقام تحت لوائه، اللهم ارزقنا المقام تحت لوائه، واسقنا من يده الشريفة شربة لا نظمأ بعدها أبدا يا أرحم الراحمين. إلهنا ومولانا وسيدنا وخالقنا، يا غياث المستغيثين، يا حبيب المحبين، يا من ملأت قلوب المحبين طمعا بجنتك، يا من ملأت قلوب العابدين أملا برؤيتك، يا من ملأت قلوب الخاشعين رجاء بدوام تجلياتك، يا من ملأت قلوب المؤمنين رجاء بدوام أعطياتك، ملأت قلوب المذنبين رجاء بالتوبة إليك، وملأت قلوب المؤمنين حبا بالتوكل عليك. العطاء عطاؤك، والمنة منتك،
والجمال جمالك والجلال جلالك والرضا رضاك والسعادة جنتك والشقاء نارك والفناء لخلقك والفناء لخلقك والبقاء لذاتك سبحانك سبحانك تبنى إليك تبنى إليك إنا كنا من الظالمين لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين نشكرك على كل نعمة أغدقتها علينا ونحمدك على كل توبة لامست بها قلوبنا أصلح اللهم أحوالنا أصلح اللهم قلوبنا أصلح اللهم أرواحنا وأهلينا وأهلينا وبيوتنا أصلح لنا شأننا كله ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا اللهم إنا نسألك من الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم ونعوذ بك من الشر كله عاجله وآجله ما علمنا منه وما لم نعلم اللهم ما قضيت لنا من قضاء فاجعل عاقبته خيرا ورشدا اللهم إنا نسألك إيمانا لا يرتد ونعيما لا ينفد وقرة عين لا تنقطع ومردا جميلا إليك غير مخز ولا فاضح ومردا جميلا إليك غير مخز ولا فاضح يا أرحم الراحمين ومرافقة حبيبنا عليه الصلاة والسلام في أعلى الجنان يا أرحم الراحمين أكرمنا ولا تهنا أكرمنا ولا تهنا زدنا ولا تنقصنا زدنا ولا تنقصنا انصرنا ولا تنصر علينا انصرنا ولا تنصر علينا امكر لنا ولا تمكر علينا آثرنا ولا تؤثر علينا ارحمنا إذا توفيتنا ارحمنا إذا توفيتنا عافنا إذا أبقيتنا سامحنا إذا أغمدتنا تولانا إذا وليتنا ولا تسلبنا الإيمان وقد عرفتنا ولا تسلبنا الإيمان وقد عرفتنا اللهم اهدنا فيمن هديت وعافنا فيمن عافيت وتولنا فيمن توليت وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت فإنك تقضي ولا يقضى عليك نستغفرك يا ربنا من جميع الذنوب والخطايا ونتوب إليك إلهنا وسيدنا ومولانا إن لم نكن نحن كما أمرتنا فأنت عنا ذو عز وغنى فمن لنا ونحن المساكين الفقراء الملتجئون إليك وحسرة على من أبعدته عن طريق أحبابك وخيبة على من طردته من بابك وخيبة على من طردته من بابك أسألك يا ربنا أسألك يا ربنا أسألك يا ربنا نسألك بقوتك التي قهرت كل شيء فخضع لها كل شيء وذل لها كل شيء نسألك بسلطانك وعظمتك الذي علا فوق كل شيء نسألك بنورك الذي أضاء كل شيء
نسألك برحمتك التي وسعت كل شيء، نسألك بعلمك الذي أحاط كل شيء، أن تغفر لنا الذنوب، أن تغفر لنا الذنوب التي تضيع النعم. اللهم إنا نستغفرك من كل ذنب يقطع منك رجاءنا ويرد دعاءنا ويزيد همومنا ويضاعف غمومنا. اللهم إنا نستغفرك من كل ذنب يقطع الآمال ويشين الأعمال. اللهم إنا مستغيثون، اللهم إنا مستغيثون، نستمطر رحمتك الواسعة فأغثنا، نستمطر رحمتك الواسعة فأغثنا، نستمطر رحمتك الواسعة فأغثنا. يا من إذا عظمت على عبده الذنوب، يا من إذا كثرت على عبده العيوب، فقطرة من جود رحمتك، فقطرة من جود رحمتك تغفر بها ذنوبنا، ونظرة من رضاك تستر بها عيوبنا، فقطرة من جود رحمتك تغفر بها ذنوبنا، ونظرة من رضاك تستر بها عيوبنا. اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا، وثبِّت أقدامنا، وانصُرنا على القوم الكافرين. اغفر لنا ذنوبنا، اغفر لنا ذنوبنا يا أرحم الراحمين. اللهم إنا نسألك موجبات رحمتك، وعزائم مغفرتك، والسلامة من كل إثم، والغنيمة من كل بر، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والفوز بالجنة، والنجاة من النار يا رب، يا كريم الصفح، يا عظيم المن، يا حسن التجاوز، يا واسع المغفرة، يا سامع كل نجوى، يا كاشف كل بلوى، يا منتهى كل رجوى، يا منتهى كل رجوى. إن كانت هذه ليلة قدر فإنا قد وقفنا ببابك ولذنا بجنابك ولذنا بجنابك، فلا تردنا خائبين ولا من رحمتك مطرودين، فلا تردنا خائبين ولا من رحمتك مطرودين. اللهم يا رحيم يا غفار، حرم وجوهنا على النار. اللهم يا رحيم يا غفار، حرم وجوهنا على النار. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إن هذا حالنا ظاهر بين يديك، وهذا أمرنا لا يخفى عليك، فارحم يا ربنا وقوفنا ووقوف والدينا والمسلمين يوم القيامة بين يديك، فارحم يا ربنا وقوفنا ووقوف والدينا والمسلمين يوم القيامة بين يديك. اللهم اعتق رقابنا من النار،
اللهم اعتق رقابنا من النار واحشرنا مع الأبرار يا رحيم يا غفار. اللهم لا تجعل شهر رمضان إلا مرتحلا بذنوبنا، اللهم اجعل شهر رمضان مرتحلا بذنوبنا، واجعله شاهدا لنا لا شاهدا علينا. اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك، اللهم اختم لنا شهر رمضان برضوانك، والعتق من نيرانك، والعتق من نيرانك، والعتق من نيرانك يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لآبائنا وأمهاتنا وارحمهما كما ربونا صغارا. اللهم من كان منهما حيا فأطل في عمره وارزقه الصحة والعافية، وارزقه الصحة والعافية يا أرحم الراحمين. اللهم ومن كان منهما ميتا فارحمه برحمتك يا رب العالمين. اللهم واجعل قبره روضة من رياض الجنان، اللهم واجعل قبره روضة من رياض الجنان. اللهم اجمعنا بوالدينا في جناتك جنات النعيم يا رحمن يا رحيم. اللهم إن لنا أحبابا وإخوانا رحلوا إليك وحلوا ضيوفا بين يديك، هذا حالهم لا يخفى عليك. اللهم اجعلهم في قبورهم مطمئنين وبجود رضوانك واثقين، وبجود رضوانك واثقين، ويوم قيام الأشهاد آمنين. يمن كتابنا وكتابهم، يسر حسابنا وحسابهم، يسر حسابنا وحسابهم، واجعلنا واجعلهم بجوار حبيبك عليه الصلاة والسلام يا رب العالمين. اللهم اهد شباب المسلمين واهد فتيات المسلمات، اللهم ارزقهم منهج الوسطية والاعتدال، اللهم جنبهم الشبهات المضلة، اللهم جنبهم الشهوات المزلة يا أرحم الراحمين. اللهم يا فالق الحب والنوى، يا منشئ الأجساد بعد البلا، نسألك يا ربنا بجودك ومنك وكرمك أن تحفظ دوحة الخير وأهلها، أرضها وسماءها، أميرها وشعبها، ليلها ونهارها. اللهم أوصلها دروب السلامة، اللهم أوصلها دروب السلامة، وبلغها مراتب الكرامة. اللهم اجعلها في حفظك من كيد من بغى عليها، اللهم اجعلها في حرزك ممن أساء إليها. اللهم أغث قلوبنا بالإيمان واليقين، وبلادنا بالخير والرزق العميم. اللهم انصر دينك وكتابك وعبادك الصالحين، اللهم انصر إخواننا المرابطين المجاهدين على أرض فلسطين، اللهم انصر إخواننا المرابطين المجاهدين على أرض فلسطين وفي كل مكان يذكر فيه اسمك يا أرحم الراحمين. اللهم غوثك لأمة محمد، اللهم غوثك لأمة محمد
اشتد علينا البلاء وزادت الفتن فلا تؤاخذنا بذنوبنا فلا تؤاخذنا بذنوبنا فلا تؤاخذنا بذنوبنا فرجك القريب يا سميع يا مجيب نصرك القريب يا سميع يا مجيب رحماك يا ربنا بالضعفاء والفقراء والمساكين والأيتام والنازحين والأسرى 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 والمشردين والأسرى والمشردين يا أرحم الراحمين اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطنا وارزقنا اجتنابه يا رب العالمين ربنا تقبل منا اليسير ربنا تقبل منا اليسير ولا تؤاخذنا بالتقصير ربنا تقبل منا اليسير ولا تؤاخذنا بالتقصير ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين وصل اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين